سجل كاتي 10:15 ورا زوجته. رجع بعدها 12 12 13. هاي الزوج ماله 15000 جنيه. هذا خشني. هذا الزوج ماله 30 35، الزوج ماله خشن. هاي بواحدة 50,000 هاي سعرها. هاي نعم، هاي الزوج ماله 2500. 2500 هاي الزوج ماله. هذا كرته ب 35 33 35 يوم سعر اليوم هاي. هاي المزاد. اليوم الضلع صار ب 2.5. اليوم صعد صار ب 2.5 اليوم. هاي الزبيطي كيلو ماله 5000 دينار. زبيطي هاي كبار، اكو صغار ب 8000 بس اكو خشن ب 5000 دينار. هذا الزبيدي خشن. هذا الكيلو ماله اليوم سعر اليوم 30,000. مال خال عبد الله بعد صدفة عليه. كلش هذا صدفة. اليوم سعر اليوم ب 30,000 سعره اليوم.